يلا نشوف شو حيصير اليوم. سميحة، اليوم بدنا شي خفيف. ايه حماتي ام الفوز، اكلنا كتير بالصبحية، شو رأيك بسلطة مع شوربة؟ لا، مو لهالدرجة خفيف. طيب شو؟ اعملي لنا شي بسيط، مثلا ملوخية الدجاج. ملوخية الدجاج؟ ايه، بس بدون دسم كتير، واعملي معهم كم قرص كبة مقلية من الفريزر. كبة مقلية؟ واعملي لنا فتة جنبها، بس خفيفة. هاي صارت عزيمة. وإذا عندك لحمة مفرومة اعملي صينية بطاطا صغيرة. شو هاد كله؟ لسه عم تفكري بهديك الشقرة؟ شفتي كيف الكل كان حواليها؟ حتى الموظفة حافظة طلبها. ايه، لأنه كل يوم قاعدة بالمطعم. ماما حسيت حالي ولا شي جنبها. لا تعيدي هالحكي، انت بنت ام الفوز. بس عندها followers كتير. المتابعين مو كل شي. عندها مصور كمان. وأنا عندي خطة. شو يعني؟ أنا عم حضر لك شغلة على نار هادية رح تساويكي ترند عالمي. عن جد ماما؟ أنا إمتى وعدتك بشي وما صار؟ شي خفيف قالت. لك شو خفيف؟ هلأ الكبة المقلية صارت خفيفة؟ لهلأ ماني كدراني آكل من الفتة بسمنة والمعجنات اللي أكلناهم بالصبحية. ملوخية الدجاج، كبة، فتة، صينية، ناقص خروف محشي ونكون بخير. أو خلينا نفتح مطعم ونخلص. اسمعوني منيح، العيد مو لعبة. كمان العيد بده تكتيكات؟ العالم بتراقب يا سميحة. صح ماما. انت يا فوزية بدك تطلي soft luxury، ألوان ملفتة، look ملكي. وبدي كعب عالي فوزية، لأنه البنت هيبتها من صوت كعبة. وانت يا سميحة، انت مرت ابني ولازم تكون أطلالتك هادية وما تلفت نظر مشان هيبتنا. وممنوع التقليد. شو يعني؟ يعني إذا فوزية جابت لون انت لا تجيبي نفسه. حتى الألوان محجوزة حماتي؟ خلص سميحة منتفق. هاد اسمه تنظيم بصري. هلأ بالنسبة للشعر في قوانين كمان؟ أكيد. فوزية volume و glam. أكيد ماما حكون غير شكل. يعني شعري كمان لازم ما يسرق الأضواء؟ بالضبط. لازم هالعيد يكون نقطة تحول بحياتي. لا، هاد too basic. هاد حلو بس ممكن ال influencer الصبحية تجي مثله. أوف، هاد في طاقة أنثوية خطيرة. هذا هو الكعب الصح. صح يمكن يوجع، بس الجمال بده تضحيات. ليش الشحن أغلى من الأواعي؟ لازم أكون جاهزة لأي mood بالعيد. فوزية، هاد للصبحية، هاد للمعايدة، هاد للصور، هاد إذا شفتي ال influencer صبحية بالصدفة. أي وحدة بدها تصير high value female لازم تستثمر بحالها. ولي هلأ ماما بدها تدفع كل هاد؟ طيب ليش لازم كل عيد أسمع تعليمات؟ لا، هالمرة بدي شي جنن وجريء. هذا مرتب. حماتي بدها يايا ألبس هادي وما ألفت النظر، وأنا بدي أكسر القاعدة. لا تسرقي الأضواء من فوزية. لسه تعليمات تعليمات، حلي عني. أنا بدي ألبس شو ما بدي، وأحلى من فوزية كمان. اسمعيني، أنا ما بمشي مثل ما بدكن. أنا بخط فوزية بجيبتي الصغيرة ورح تشوفي مين سميحة وشو حتلبس. سميحة، نطفي منيح، لازم بالعيد يكون البيت عم يلمع. ليش؟ وينها فوزية حماتي أم الفوز؟ بالصالون عم تحضر حالها للعيد. استعجلي سميحة، لازم نخلص عبكير قبل ما تيجي فوزية، الدنيا قايمة قيامتها. حاضر حماتي أم الفوز. صارت التحديات كتير كبيرة، صار لازم ورجيهن مين ال influencer فوزية. رح خلي الكل يتعلم مني الأطلالات. رح أجهز ورجي العالم كلها إطلالتي اللي ما بترحم. رح خلي كل العالم يحكي مين فوزية ال influencer. مسحي الشبابيك منيح ولا تنسي تلمعيهم. حاضر حماتي أم الفوز. الله يعطيك العافية يا سميحة. وهيك بنكون خلصنا تعزيل البيت، الريحة بتجنن. لا، هالعيد غير. كل سنة فوزية داخلة كأنها افتتاح مول. لا، هالمرة أنا كمان عندي هيبة. wow، ليش حاسة حالي غنية فجأة؟ والله حماتي إذا شافتني هيك رح تعمل اجتماع طوارئ. سمعي يا سميحة، انتي مو أقل من أي influencer. هلأ رح يشوفوا مين سميحة وبينبهروا بجمالها. بس أهم شي ما بين إنه عم نافسها. طبعاً أنا أحلى منها. كل مرة فوزية تفكر حالها queen العيد، هالمرة رح ورجيكن مين ال queen. طردك وصل سميحة. وأخيراً أواعي العيد. أفيا، كل عام وانتي بألف خير. وانت بألف خير. أخيرا طرد ملابس العيد، شكرا لك. تفضلي، مع ألف سلامة. Wow، وصلوا أواعي العيد، ما عم صدق. كل عام وانت بألف خير. هلأ هيك يا سميحة رح تبهريهن بطلتك الرائعة. مو معقول شو حلو. ومين بعدك يا فوزية؟ هي الطلة اللي حيبكوا منها كل ال influencers. يلا يا بنات، ورجونا إطلالات العيد.